بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اليوم إن شاء الله تعالى سنرى برنامج المصحف الرقمي. حقيقة برنامج رائع كبير الجدوى رغم صغر حجمه. يمكن تحميله من الشبكة، يكفي أن تكتب المصحف الرقمي فتظهر آلاف الصحف يعني التي تسمح بتحميله وتوفر رابط التحميل. حينما نفتح البرنامج وتنصيبه كذلك لا يستحق إلا بضع لحظات بعد تنصيبه. وحينما نفتح البرنامج تأتينا هذه الواجهة: بسم الله الرحمن الرحيم، إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. طبعا هو يبتدئ بالبسملة الصوتية وقد مرت. وهذا البرنامج يوفر خدمتين أساسيتين: خدمة البحث والتصفح. نبتدئ على بركة الله بخدمة البحث. نوقع البحث فتفتح لنا نافذة الواجهة الأساسية للبرنامج، وهذه النافذة نافذة البحث. نكتب أي كلمة نريدها وهي موجودة في القرآن الكريم، على سبيل المثال الحمد لله الحمد لله. ثم نطلب من البرنامج ننقر على بحث، أن يبحث لنا عن الآيات التي وردت فيها كلمة الحمد لله. الحمد لله. طبعا سنجد أن أول سورة ورد فيها كلمة الحمد لله هي سورة الفاتحة. هنا البرنامج يعلمنا أن هناك 23 موضعا ورد فيها كلمة الحمد لله. نبتدأ الفاتحة، الأنعام، الأعراف، وهكذا. وكل آية يعطينا البرنامج تفسير هذه الآية طبقا لتفسيري الجلالين والتفسير الميسر. مثلا في الأنعام فنجد هذين التفسيرين. وبالنسبة لهذه خدمة البحث، ممكن أن نطلب من البرنامج نسخ الآية ثم ننسخها في برنامج تحرير المستندات كبرنامج الوورد على سبيل المثال، أو نظلل نحن الآية وظل الآية أنا نفسي، ثم نسخ كوبي، ثم لصق كولي في البرنامج الذي أحرر به المستندات. كذلك هناك خدمة التصفح. يمكن أن أتصفح سورة كاملة، مثلا سورة البقرة، وأطلب من البرنامج أن يحضر لي يعني فقرة من سورة البقرة، مثلا من الآية الواحدة إلى الآية على سبيل المثال 9، أو السورة كاملة، ثم أقول له بحث فيعطيني سورة البقرة من الآية الأولى إلى الآية 9. طبعا كلما أنقر على عدد الآية يعطيني كذلك تفسيريها طبقا للجلالين والتفسير الميسر. كذلك البرنامج يوفر ممكن تنسيق كذلك الخط، يعني خط من حيث الحجم، من حيث نوعية الخط، تاوما تراديسيونال عربيك إلى غير ذلك. ممكن كذلك البرنامج يوفر ملف مساعدة بالكلمة والصورة. وحقيقة هو برنامج سريع جدا، ورغم صغر حجمه تقريبا 1 ميجا بايت. هذا البرنامج حقيقة أنا أعتمد عليه في إدراج الآيات، وطبعا بعد إدراجها كذلك وأقرأها طبقا وأقارنها بما هو موجود في المصحف الشريف. وأرجو من الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على ما فيه خير صلاح الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.